الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وعلما يا رب العالمين. اللهم فقهنا في الدين واجعلنا هداة مهتدين. لا يزال الحديث موصولا في التعليق على كتاب الروض المربع، وصلنا إلى باب صلاة الجماعة. تفضل يا شيخ. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر لنا ولشيخنا وللحاضرين. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب صلاة الجماعة. شرعت لأجل التوادد والتواصل وعدم التقاطع، تلزم الرجال الأحرار القادرين ولو سفرا في شدة خوف للصلوات الخمس المؤدات وجوب عين، لقوله تعالى: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك، الآية. فأمر بالجماعة حال الخوف ففي غيره أولى. ولحديث أبي هريرة رضي الله عنه المتفق عليه: أفضل صلاة على المنافقين صلاة العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق معي برجال معهم حزب من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. المصنف رحمه الله ابتدأ بالكلام عن الحكمة من صلاة الجماعة، وذكر أنها شرعت لأجل التوادد والتواصل وعدم التقاطع، ثم بين من تلزمه صلاة الجماعة، فذكر 5 قيود تلزم الرجال، هذا القيد الأول، والثاني الأحرار، وهذا القيد الثاني، والثالث القادرين، والرابع الصلوات الخمس، والخامس الصلوات المؤداة. فقوله الرجال يخرج النساء والصبيان وغير البالغين، والأحرار يخرج العبيد، والقادرين يخرج ذوي الأعذار. قال المصنف: ولو سفرا في شدة خوف، يعني الصلاة تلزم من كان قادرا، ولو كان صلاة الجماعة تلزم من كان قادرا ولو كان في سفر، ولو كان في شدة خوف. قال: للصلوات الخمس يخرج غيرها كصلاة الكسوف والاستسقاء والعيدين، تراويح، لأنها لا تجب وجوب عين. ومصنف يذكر حكمه، سيذكر الحكم بعد قليل بأنه الوجوب العيني. قال: المؤداة يخرج المقضية. ما حكمها؟ على المذهب أن حكم صلاة الجماعة واجبة وجوب عين، أي تجب على كل شخص بعينه. واستدل المصنف على وجوب العين بدليلين: الدليل الأول قول الله جل وعلا: وإذا كنت فيهم فأقمت لهم الصلاة فلتقم طائفة منهم معك. وذكر وجه الدلالة، قال: أمر بالجماعة حال الخوف ففي غيره أولى. وذكر وجه دلالة أخرى، وهو أن صلاة الخوف يترتب عليها ترك بعض الواجبات في الصلاة، ولا يترك الواجب إلا لأمر واجب. واستدل المصنف بالحديث المشهور، حديث أبي هريرة رضي الله عنه: أثقل صلاة على المنافقين صلاة العشاء والفجر، ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا. ولقد هممت أن آمر بالصلاة فتقام، ثم آمر رجلا فيصلي بالناس، ثم أنطلق معي برجال معهم حزم من حطب إلى قوم لا يشهدون الصلاة فأحرق عليهم بيوتهم بالنار. ويستدلون على ذلك أيضا بحديث الأعمى عندما جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم يطلبه أن يرخص له في الصلاة في بيته، فقال النبي صلى الله عليه وسلم: هل تسمع النداء؟ قال: نعم، فلم يجد له رخصة. تفضل. السلام عليكم. قال: لا شرط، أي ليست الجماعة شرطا لصحة الصلاة، فتصح صلاة المنفرد بلا عذر وفي صلاته فضل. وصلاة الجماعة أفضل ب27 درجة، بحديث ابن عمر رضي الله عنهما المتفق عليه. قال المصنف: لا شرط. هذا إشارة إلى الخلاف الذي هو أحد قولي شيخ الإسلام ابن تيمية، وحكي قولا للظاهرية بأن صلاة الجماعة شرط في صحة الصلاة، وهذا هو أشد الأقوال في صلاة الجماعة، لأن الأقوال في صلاة الجماعة المذهب يرى أنها واجبة وجوب عين، وقول عند الشافعية في
ما حكاه بعضهم أنه المعتمد وبعضهم خالف أنها فرض كفاية، وقول المالكية المشهور عنهم والحنفية أنها سنة. فالمصنف هنا أشار إلى القول إلى من قال بأنها شرط، قال لا شرط، أي ليست الجماعة شرطا لصحة الصلاة. إذا قلنا بأن الجماعة شرط لصحة الصلاة فمعنى ذلك أن من لم يصلي في جماعة فصلاته باطلة. ويدل على أن صلاة الجماعة ليست شرطا لصحة الصلاة حديث التفضيل: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد ب27 درجة، وحديث الرجلين اللذين صليا في رحالهما ثم دخل المسجد فقال النبي صلى الله عليه وسلم: ما لكم لا تصلون معنا، وكما قال صلى الله عليه وسلم سيأتينا الحديث، قال: صلينا في رحالنا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: إذا أتيتم إلى مسجد فصلوا فإنها لكما نافلة. وأيضا حكى ابن قدامة الإجماع، قال: لا نعلم قائلا بوجوب الإعادة على من صلى وحده. هذا يقوله ابن قدامة رحمه الله. طيب، أين ذهب قول الظاهرية؟ لماذا يقول لا نعلم قائلا بوجوب الصلاة على من صلى وحده؟ كأنه اعتبر خلافهم حادثا بعد إجماع الصحابة فلم يؤثر في حكاية الإجماع. قال المصنف: فتصح صلاة المنفرد بلا عذر وفي صلاته فضل. هذا الكلام مترتب على عدم اعتبار صلاة الجماعة شرط، فلو أن إنسانا صلى لوحده منفردا فصلاته صحيحة. قال: وفي صلاته فضل. لماذا أتى بهذه الجملة؟ عملا بالحديث: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفرد، فأثبت أن لصلاة الفرد فضل، ولكن صلاة الجماعة أفضل. نعم. قال: وصلاة الجماعة أفضل ب27 درجة لحديث ابن عمر المتفق عليه. تفضل. قال: وتنعقد باثنين ولو بأنثى وعبد في غير جمعة وعيد لا بصبي في فرض. طيب، يقول: وتنعقد باثنين لحديث مالك بن الحويرث رضي الله عنه النبي صلى الله عليه وسلم قال: إذا حضرت الصلاة فليؤذن لكما أحدكما ولأمكما أكبركما، وكان 2. قالوا: ولأن النبي صلى الله عليه وسلم صلى مرة بحذيفة، وصلى مرة بابن مسعود، ومرة صلى بابن عباس، وإن كانت في بعضها في النوافل في صلاة الليل، إلا أنهم استدلوا بها على أن صلاة الجماعة تنعقد باثنين. قال: ولو بأنثى وعبد في غير جمعة وعيد. ولو هنا إشارة إلى الخلاف في أن صلاة الجماعة تنعقد باثنين ليس فيهم أنثى ولا عبد، ولكن المعتمد أنه حتى ولو كانت الجماعة، فلو كان الرجل يصلي بزوجته فهذه صلاة جماعة على المذهب، ولو كان السيد يصلي بعبده فهي صلاة جماعة على المذهب. قال: في غير جمعة وعيد. لماذا؟ نعم، لأنهم يشترطون العدد، يشترطون عدد كم؟ 40. لا تنعقد صلاة الجمعة والعيد على المذهب إلا ب40. قال: لا بصبي في فرض. يقول: لا تنعقد الجماعة إذا كان 2 أحدهما صبي، سواء كان إماما أو كان مأموما، فلا تنعقد الجماعة، لأنه إذا كان إماما فإن صلاة الفرض على المذهب لا تنعقد بإمامة الصبي في الفرض، ويصححون إمامته في إيش؟ في النافلة. طيب، وإذا كان مأموما؟ أيوة، لم يكتمل شرط البلوغ في حقه، وبالتالي لا يحصل في حقه أن يكمل الجماعة. نعم. قال: وله فعلها أي الجماعة في بيته لعموم حديث جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، وفعلها في المسجد هو السنة. بعد أن تكلم عن في المذهب على أن الجماعة واجبة وجوب عين، فهم يقولون واجب وجوب عين سواء صلاها في المسجد أو صلاها في بيته، فالوجوب العيني هو في البيت، ولو صلاها في المسجد فهو أفضل. قال: استدل على أن صلاة الجماعة تكون في البيت جماعة بحديث جعلت لي الأرض مسجدا وطهورا، واستدلوا بحديث صلاة الصحابة مع النبي صلى الله عليه وسلم لما عادوه في بيته، لما جحشت ساقه صلى الله عليه وسلم وكان في بيته فعاده الصحابة وصلى بهم، فاستدلوا على أن صلاة الجماعة تنعقد في البيت. ثم قال: وفعلها في المسجد هو السنة. في رواية في المذهب أن الصلاة تجب جماعة في المسجد، اختارها شيخ الإسلام ابن تيمية لحديث الهم بالتحريك وحديث الأعمى
وحديث أو الأثر الموقوف على علي: لا صلاة رجال المسجد إلا في المسجد. نعم. تفضل. قال: وتسن لنساء منفردات ويكره لحسناء حضورها مع رجال ويباح لغيرها، ومجالس الوعظ كذلك وأولى. تسن لنساء منفردات، قالوا سواء كان إمامهن من النساء أو كان إمامهن من الرجال، ويستدلون بفعل عائشة وأم سلمة وأم ورقة لما أذن لها النبي صلى الله عليه وسلم أن تؤم أهل دارها. قال: ويكره لحسناء حضورها مع رجال ويباح لغيرها. قالوا: يكره لحسناء إذا ظن أنها تفتن، فإن الكراهة هنا متجهة، فإن غلب على الظن أو كان قريبا من القطع بحصول الفتنة فإن يحرم حضورها مع الرجال. قال: ومجالس الوعظ كذلك وأولى. ومجالس الوعظ حكمها حكم حضور المساجد. نعم. قال: وتستحب صلاة أهل الثغر أي موضع المخافة في مسجد واحد لأنه أعلى للكلمة وأوقع للهيبة، والأفضل لغيرهم أي غير أهل الثغر الصلاة في المسجد الذي لا تقام فيه الجماعة إلا بحضوره، لأنه يحصل بذلك ثواب عمارة المسجد وتحصيل الجماعة لمن يصلي فيه. ثم ما كان أكثر جماعة ذكره في الكافي والمقنع وغيرهما، وفي الشرح أنه الأولى لحديث ابن كعب رضي الله عنه: وما كان أكثر فهو أحب إلى الله، رواه أحمد وأبو داود وصححه ابن حبان. ثم المسجد العتيق لأن الطاعة فيه أسبق، قال في المبدع: والمذهب أنه مقدم على الأكثر جماعة. وقال في الإنصاف: الصحيح من المذهب أن المسجد العتيق أفضل من الأكثر جماعة، وجزم به في الإقناع والمنتهى. وأبعد المسجدين أولى من أقربهما إذا كان حديثين أو قديمين اختلفا في كثرة الجمع وقلته أو استويا، لقوله صلى الله عليه وسلم: أعظم الناس أجرا في الصلاة أبعدهم فأبعدهم ممشا، رواه الشيخان. طيب، هذه مسألة الترتيب في المساجد. طبعا هو جعلها على قسمين: أهل الثغر وغير أهل الثغر. فقال: بالنسبة لأهل الثغر يستحب أن يصلوا في موضع واحد في مسجد واحد، وقيده بعضهم بما إذا لم يكن عليهم ضرر، إذا لم يلحقهم ضرر في ذلك. والأفضل لغير أهل الثغر كما ذكر المصنف: أولا المسجد الذي لا تقام فيه الجماعة إلا بحضوره، ثم ما كان أكثر جماعة، ثم المسجد العتيق. وهنا خلاف في المذهب أيهما يقدم، هل يقدم ما كان أكثر جماعة ولا يقدم المسجد العتيق؟ وما هو المعتمد؟ المسجد العتيق هو المعتمد، أنه يقدم على ما كان أكثر جماعة. لاحظ لما قال في المبدع: والمذهب أنه مقدم على الأكثر جماعة، ثم قال في الإنصاف: الصحيح من المذهب أن المسجد العتيق أفضل، وجزم به في الإقناع والمنتهى. تجد هنا أن الكتب الثلاثة كلها جزمت، الإنصاف والمنتهى والإقناع، بأن المسجد العتيق أفضل ومقدم على ما كان أكثر جماعة. ثم قال: وأبعد المسجدين أولى من أقربهما إذا كان حديثين أو قديمين. يعني هل الأولى الأبعد ولا الأقرب؟ قال: الأبعد أولى، اختلف في كثرة الجمع وقلته أو استويا، يعني سواء كان الجمع مختلف بينهما أو مستوي فإن الأبعد أقدم، وهذا في المعتمد. وفي رواية أخرى أن الأقرب أولى لأن له جوارا، قالوا ولأن تخطيه إلى غيره فيه إيحاش ونحوه. نعم. قال: وتقدم الجماعة مطلقا على أول الوقت. وتقدم الجماعة مطلقا على أول الوقت، يعني لو أن عندنا شخص يصلي لوحده منفردا، ولو انتظر حتى ولو تأخر عن أول الوقت سيصلي جماعة، فأيهما يقدم؟ تحصيل الجماعة، يقدم تحصيل الجماعة على أول الوقت. عبارة مطلقا ماذا يستفاد منها لما قال: وتقدم الجماعة مطلقا على أول الوقت؟ قالوا: سواء كانت الصلاة يسن تقديمها أو تأخيرها. نعم. قال: ويحرم أن يؤم في مسجد قبل إمامه الراتب إلا بإذنه أو عذره، لأن الراتب كصاحب البيت وهو أحق بها، لقوله صلى الله عليه وسلم:
لا يؤمن الرجل في بيته إلا بإذنه، ولأنه يؤدي إلى التنفير عنه ومع الإذن هو نائب عنه. قال في التنقيح وظاهر كلامهم لا تصح وجزم به في المنتهى، وقدم في الرعاية تصح وجزم به ابن عبد القوي في الجنائز. وأما مع عذره فإن تأخر وضاق الوقت صلوا بفعل الصديق وعبد الرحمن بن عوف رضي الله عنهما حين غاب صلى الله عليه وسلم فقال أحسنتم. ويراسل إن غاب عن وقته المعتاد مع قرب محله وعدم مشقة، وإن بعد محله أو لم يظن حضوره أو ظن ولا يكره ذلك صلوا. نعم، هذه مسألة حكم الصلاة قبل الإمام الراتب. قال ويحرم أن يؤم في مسجد قبل إمامه الراتب، والإمام الراتب هو الذي يعين من الإمام أو نائبه، مثل من يعين الآن من الشؤون الإسلامية. ثم ذكر مستثنيات، ذكر هنا مستثنى أول إلا بإذنه، هذا المستثنى الأول، والثاني عذره، أن يكون لديه عذر، والعذر كالمرض والسفر ونحوه. قال طبعا ذكر المصنف هنا بالنسبة لهذه المسألة حكمها تكليفيا وحكمها الوضعي. قال يحرم، هذا بالنسبة للحكم التكليفي، وذكر بالنسبة للحكم الوضعي أن الصلاة غير صحيحة. قال في التنقيح وظاهر كلامهم لا تصح وجزم به في المنتهى، وهذا المعتمد في المذهب أنها لا تصح، واستدلوا على ذلك بحديث لا يؤمن الرجل في بيته إلا بإذنه. طيب هذا الحديث جاء في البيت، فكيف يستفاد منه دلالته على المسجد؟ أيوة، ورد في بعض الألفاظ لا يؤمن الرجل في سلطانه والإمام يعتبر سلطان في مسجده. نعم. قال ولأنه يؤدي إلى التنفير عنه، يعني إذا تقدم على الإمام الراتب فإن هذا يؤدي إلى التنفير. قال ومع الإذن هو نائب عنه، هذا تفريع على مسألة أنه يجوز إذا كان هناك إذن. ثم ذكر المسألة اللي ذكرناها في الحكم الوضعي. قال في التنقيح وظاهر كلامهم لا تصح وجزم به في المنتهى، وقدم في الرعاية تصح وجزم به ابن عبد القوي في الجنائز. قال وأما مع عذره فإن تأخر وضاق الوقت صلوا، هذا موضع الاستثناء الثالث، إذا تأخر الإمام وضاق الوقت فإنهم يصلون. قال لفعل الصديق وعبد الرحمن بن عوف حين غاب النبي صلى الله عليه وسلم فقال أحسنتم. قال ويراسل إن غاب عن وقته المعتاد، هذا الموضع الرابع في الاستثناء، إذا غاب عن وقته المعتاد وشقت مراسلته فإنهم يصلون. نحن ذكرنا الأول إذا أذن، والثاني إذا كان لديه عذر، والثالث إذا تأخر وضاق الوقت. ومعنى تأخر يعني هو من عادته أن يخرج إليهم، ولكنهم تأخر في ذلك اليوم ولم يوجد عذر آخر من الأعذار المذكورة، فإنهم إذا خشوا أن يخرج الوقت، مثل لو بقي على الوقت ربع ساعة أو 10 دقائق، فإنهم يصلون. والموضع الخامس قال إذا بعد محله، هذا موضع العذر، طبعا هذا بعضهم يجعله في العذر وبعضهم يفرده. والموضع السادس اللي ذكره المصنف إذا لم يظن حضوره، والموضع السابع إذا ظن حضوره وكان لا يكره ذلك، إذا ظن أنه سيحضر ولكنه لا يكره، يعني اعتيد منه أنه إذا تأخر قليلا فصلى أحد من الناس بدله فهو لا يكره ذلك. وهذا كأنه إشارة منهم إلى أن هذا الحكم معلل بماذا؟ أيوة، برضا الإمام. فإذا كان الإمام راضي ولا يكره هذا ولا يؤثر على نفسه فإنهم يصلون. تفضل. قال ومن صلى ولو في جماعة ثم أقيم أن أقام المؤذن لفرض سنة أن يعيدها إذا كان في المسجد، أو جاءه غير وقت نهي ولم يقصد الإعادة، ولا فرق بين إعادتها مع إمام الحي أو غيره، لحديث أبي ذر رضي الله عنه صل الصلاة لوقتها، فإن أقيمت وأنت في المسجد فصلي، ولا تقل إني صليت فلا أصلي، رواه أحمد ومسلم. إلا المغرب فلا تسن إعادتها ولو كان صلاها وحده،
لأن المعادة تطوع، والتطوع لا يكون بوتر. ولا تكره إعادة الجماعة في مسجد له إمام راتب كغيره، وكره قصد المسجد للإعادة. هذه مسألة إعادة الصلاة، والمصنف سيتكلم عن مسألتين: إعادة الصلاة بالنسبة للشخص، وإعادة الصلاة بالنسبة للمسجد أو للجماعة. فالمسألة الأولى اللي سيبدأ بالكلام عنها بالنسبة للشخص، يقول: ومن صلى ولو في جماعة ثم أقيم، أي أقام المؤذن لفرض، سن أن يعيدها. ثم ذكر القيود. القيد الأول إذا كان داخل المسجد، والقيد الثاني إذا جاء إلى المسجد في غير وقت نهي، والقيد الثالث إذا لم يقصد الإعادة. يعني 3 قيود ذكرها المصنف هنا حتى تصح إعادة الشخص للصلاة. لأنه تذكرون أن ذكرنا في الدرس الماضي تقريبا أن مما يشرع من الصلوات التي يرخص فيها في وقت النهي إذا أقيمت وهو في المسجد، فهم يرخصون في إعادة الجماعة إذا أقيمت وهو في المسجد. فهذا هو مرتبط بتلك المسألة السابقة، فيقولون يعيدها إذا كان في المسجد، وإذا كان الوقت ليس وقت نهي، وإذا لم يقصد الإعادة، يعني إذا لم يأتي لقصد الإعادة. طبعا هنا يتحصل معنا تقريبا 5 صور من خلال كلام المصنف. هنا يكون معنا 5 صور. الصورة الأولى: إذا جاء للمسجد قبل وقت الإقامة ولم يكن قاصدا الإعادة. جاء للمسجد قبل وقت الإقامة، يعني أقيمت وهو في المسجد، والوقت ليس وقت نهي ولم يقصد الإعادة، فما حكم الإعادة هنا؟ سنة. الصورة الثانية: إذا جاء للمسجد بعد الإقامة وليس وقت نهي ولم يقصد الإعادة، كمن دخل بعد صلاة العشاء، فما حكم الإعادة؟ سنة أيضا، على المذهب أنها سنة. الصورة الثانية: إذا جاء للمسجد بعد إقامة الصلاة في غير وقت نهي ولم يقصد الإعادة، في غير وقت نهي ولم يقصد الإعادة، فيسن له الدخول معهم استدلالا بحديث الرجلين. طيب، الصورة الثالثة: إذا جاء في غير وقت نهي وكان يقصد الإعادة، فهنا يكره له ذلك. قالوا: كمن سمع صوت إمام فأعجبه حسن صوته فدخل المسجد ليصلي مع هذا الإمام مع أنه قد صلى، فهنا كرهوا له إعادة الجماعة. الصورة الرابعة: إذا جاء بعد الإقامة في وقت نهي، فما حكم الإعادة؟ تحرم. وإذا جاء بعد الإقامة في وقت نهي وقصد الإعادة، يعني في وقت نهي أو في غير وقت نهي، هذه صورتين: إذا جاء بعد الإقامة في وقت نهي ولم يقصد الإعادة فيحرم عليه، وإذا جاء بعد الإقامة في غير وقت نهي وقصد الإعادة حرمت الإعادة. واضح 5 الصور؟ إيه؟ وجه التناقض. أيوة. إذا كان إيه؟ هم ذكروا المستثنى قيدوه: إذا أقيمت الصلاة وهو في المسجد. في المستثنى هذا قيدهم، لو رجعت له تجد أنهم قيدوه بهذا: إذا أقيمت الصلاة وهو في المسجد. أيوة. صفحة كم؟ إيه بقراها. أيوة هذا. وتجوز فيها إعادة جماعة أقيمت وهو بالمسجد. نعم، فما في تناقض في المسجد. نعم. أيوة، فإن وجدهم يصلون لم يستحب الدخول. نعم صحيح. طبعا هذه الصور ستتضح لنا من خلال قراءتنا الآن. قال: ومن صلى ولو في جماعة ثم أقيم، أي أقام المؤذن لفرض، سن أن يعيدها إذا كان في المسجد وجاء في غير وقت نهي ولم يقصد الإعادة. قال: ولا فرق بين إعادتها مع إمام الحي أو غيره. أتى بهذه الجملة للإشارة إلى إيش؟
إلى خلاف، لا هذا إشارة إلى خلاف، وغالبا إذا قال ولا فرق ولا كذا فهو يشير إلى خلاف. ما هو الخلاف؟ ما هو الخلاف الذي يفهم من هنا؟ أيوة، يقول هنا لا فرق بين إعادتها مع إمام الحي أو غيره، بعضهم يقيده بإيش؟ بإمام الحي. نعم، طبعا استدل على ذلك بحديث أبي ذر: صل الصلاة لوقتها فإن أقيمت وأنت في المسجد فصلي ولا تقل إني صليت فلا أصلي إلا المغرب. هذا استثناء من هذه الصور الخمس كلها اللي ذكرناها، فالمغرب هم يستثنون، يقولون لا إعادة في المغرب مطلقا. قال: ولو كان صلاها وحده، لأن المعادة تطوع، والتطوع لا يكون بوتر. في رواية في المذهب أخرى أنه يعيد المغرب كغيرها، ولكنه إيش؟ يشفعها بركعة، يشفع المغرب بركعة فتكون 4. قال بعد ذلك: ولا تكره إعادة الجماعة في مسجد له إمام راتب كغيره. هذه المسألة قصد بها الرد على من قال بالكراهة، أراد أن عندما أتى بهذه المسألة ولا تكره إعادة الجماعة في مسجد له إمام راتب، قصد بها الرد على من قال بالكراهة، وإلا ففعلها واجب ولو أفضى إلى التعدد كما ذكره في الإنصاف. واضح؟ ثم قال المصنف: وكره قصد مسجد للإعادة، وكره قصد مسجد للإعادة. نعيد الصور، نقول: إذا دخل في المسجد وأقيمت الصلاة وهو في المسجد ولم يكن وقت نهي ولم يقصد الإعادة فيسن له الإعادة. وذكروا أنه إذا كان في المسجد وليس وقت نهي ولم يقصد الإعادة فإنه يسن أيضا، يعني دخل بعد الإقامة. الصورة الثالثة: إذا دخل إذا كان في المسجد في غير وقت نهي وقصد الإعادة فيكره. وإذا دخل المسجد بعد الإقامة وكان وقت نهي فإنه يحرم، وإن كان بغير وقت نهي وقصد الإعادة فإنه أيضا يحرم. نعم. قال: ولا تكره إعادة الجماعة في غير مسجدي مكة والمدينة ولا فيهما لعذر، وتكره فيهما لغير عذر لئلا يتوالى الناس في حضور الجماعة مع الإمام الراتب. نعم، هذه مسألة إعادة الجماعة. السابقة إعادة الجماعة بالنسبة للشخص، وهنا إعادة الجماعة بالنسبة للمسجد. يقول: ولا تكره إعادة جماعة في غير مسجدي مكة والمدينة. يعني لو أن الشيخ الآن انتهى من صلاة العشاء ثم دخل الجماعة وصلوا، فيقول في المذهب أنه لا تكره إعادة الجماعة. واضح؟ المسألة السابقة بالنسبة لمن؟ للشخص، وهذا بالنسبة لعموم الجماعات. قال: في غير مسجدي مكة والمدينة ولا فيهما لعذر. يعني الآن استثنى مسجد مكة والمدينة، وقال بالنسبة لمسجد مكة والمدينة نفرق بين حالتين: إن كان هناك عذر فلا بأس بإعادة الجماعة، وإن لم يكن هناك عذر فإن الجماعة لا تعاد. لماذا نصوا على مسجدي مكة والمدينة؟ يحددون الأجر والصلاة مع الجماعة الأولى. هذا وجه. وفي وجه آخر هو ملحظ مهم لما ذكروا هنا، وهو أنهم تعرفون أن كان مسجد الحرم المكي يتعدد فيه الأئمة، فتتعدد فيه الجماعات. واضح؟ إمام الشافعية وإمام الحنابلة وإمام الحنفية وإمام المالكية، فهذا كان موجود في زمنهم، لأن هذا استحدث تقريبا من نهاية القرن الرابع هذا الأمر، واستمر إلى قريب، أبطل في عهد الملك عبد العزيز. فكان على مدار التاريخ كانت الجماعات تتعدد باختلاف مذهبهم، باختلاف مذاهبهم. لا، ما يعتبرون عذر، لكن هذا لماذا نصوا على مسجد مكة والمدينة؟ لماذا تم التنصيص على مسجدي مكة والمدينة؟ نعم. قال: وإذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. رواه مسلم من حديث أبي هريرة رضي الله عنه مرفوعا: وكان عمر رضي الله عنه يضرب على صلاة بعد الإقامة. نعم.
فلا تنعقد النافلة بعد إقامة الفريضة التي يريد أن يفعلها مع ذلك الإمام الذي أقيمت له. تعبير الزاد هنا هو نص الحديث: إذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة. هذا نص حديث النبي صلى الله عليه وسلم. في لفظ: لكن إذا أقيمت الصلاة متى؟ مع نهايتها ولا مع بدايتها؟ مع بداية يعني الإقامة، ولا مع إذا أقيمت الصلاة؟ قالوا إذا شرع المؤذن في الإقامة، مع البداية. نعم، مع البداية، أخذا بما جاء في لفظ عند ابن حبان: إذا أخذ المؤذن في الإقامة. إذا أخذ المؤذن في الإقامة. قالوا: وكان عمر رضي الله عنه يضرب على صلاة بعد الإقامة. قالوا: ولأن الاشتغال بالفرض أولى، وزمان الفرض أشرف، ولأن حضور الجماعة واجب، فكذلك أجزاؤه. حضور الجماعة كلها واجب، فكذلك أجزاء هذا الحضور. نعم. قال: فلا تنعقد النافلة بعد إقامة الفريضة التي يريد أن يفعلها مع ذلك الإمام الذي أقيمت له. لاحظ أنه قال: لا تنعقد النافلة بعد إقامة الفريضة التي يريد أن يفعلها مع ذلك الإمام الذي أقيمت له. هذا إشارة إلى مسألة: لو كان الإنسان الآن بجانبه مسجدين، مسجد أقام الصلاة وهو يصلي نافلة مثلا في بيته، وأراد أن يصلي مع المسجد الآخر، فماذا يفعل هنا؟ لو شرع بعد الإقامة يجوز له ولا ما يجوز؟ يجوز له، لأنه قال هنا: التي يريد أن يفعلها مع ذلك الإمام الذي أقيمت له. نعم. قال: ويصح قضاء الفائتة، بل يجب مع سعة الوقت، ولا يسقط الترتيب بخشية فوت الجماعة. ويصح قضاء الفائتة. يقول: لو أنه تذكر قبل دخوله في الجماعة فائتة، يعني مثلا أقيمت صلاة الفجر فتذكر أنه لم يصلي العشاء، فماذا يفعل؟ يقضي الفائتة. قال: ويصح قضاء الفائتة، بل يجب مع سعة الوقت، لأن المذهب يوجبون الترتيب بين الفوائت. قال: ولا يسقط الترتيب بخشية فوت الجماعة، إنما يسقط الترتيب بالنسيان وخشية خروج الوقت. نعم. لا، يصلي الوحدة. يصلي الوحدة. نعم. لأن عنده إشكال في النية، مذهب ما يصححون اختلاف النية. قال: فإن أقيمت وكان يصلي في نافلة أتمها خفيفة، إلا أن يخشى فوات الجماعة فيقطعها لأن الفرض أهم. هذه مسألة مترتبة على السابقة. هو يقول: السابقة لم يشرع بعد في النافلة، فهنا نقول: إن كانت الصلاة هذه أقيمت له وسيصلي فيها فلا تنعقد النافلة، فلا تنعقد. لكن لو كان قد شرع في النافلة فيتمها خفيفة، إلا إذا خشي فوت الجماعة فيقطعها. خشي فوت الجماعة كلها ولا خشي فوت الركعة الأولى؟ على المعتمد نعم، وإن كان فيه رواية في المذهب يقول: خشي فوت الركعة الأولى. قال: ومن كبر مأموما قبل سلام إمامه الأولى، لحق الجماعة، لأنه أدرك جزءا من صلاة الإمام، فأشبه ما لو أدرك ركعة. وإن لحقه المسبوق راكعا دخل معه في الركعة، لقوله صلى الله عليه وسلم: من أدرك الركوع فقد أدرك الركعة، رواه أبو داود. هذه مسألة ما تدرك به الجماعة وما تدرك به الركعة. ففي المذهب أن الجماعة تدرك بإدراك أي جزء منها قبل تسليم الإمام، ويقولون قبل التسليمة الأولى ولا الثانية؟ أيوة، الأولى، على المعتمد الأولى. نعم. وإن كان حكوا خلافا في لو أدرك بعد التسليمة الأولى وقبل التسليمة الثانية. قال: ومن كبر مأموما قبل سلام إمامه الأولى لحق الجماعة، لأنه أدرك جزءا من صلاة الإمام، فأشبه ما لو أدرك الركعة. طبعا في رواية أخرى أن الجماعة تدرك بإدراك ركعة وليس بإدراك أي جزء. ثم قال: وإن لحقه المسبوق راكعا دخل معه في الركعة. هذا بالنسبة لإدراك الركعة، تدرك بإدراك الركوع، لحديث: من أدرك الركوع فقد أدرك الركعة. نعم.
ايش في؟ الشروع في السلام أم الانتهاء من السلام؟ قصدك بالنسبة للسلام الأول؟ لا، نقدر نقول هنا في الانتهاء منه وليس في الشروع. قال فيدرك الركعة إذا اجتمع مع الإمام في الركوع بحيث ينتهي إلى قدر الإجزاء قبل أن يزول الإمام عنه. قال يدرك الركعة إذا اجتمع مع الإمام في الركوع بحيث ينتهي إلى قدر الإجزاء. ما هو قدر الإجزاء؟ أيوة قالوا أن ينحني بحيث تصل يداه إلى ركبتيه، هذا قدر الإجزاء عندهم قبل أن يزول الإمام عنه. يعني هو يدرك الركعة إذا أدرك مع الإمام بهذه الكيفية وفي هذه الحالة، ويأتي بالتكبيرة كلها قائما كما تقدم، ولو لم يطمئن ثم يطمئن ويتابع. يعني يقول يأتي بالتكبيرة كلها قائما لتكبيرة الإحرام، ولو لم يطمئن أثناء إيش؟ الركوع، ثم يطمئن متى؟ بعد ذلك، ثم يطمئن بعد ذلك ويتابع. نعم. قال ويأتي بالتكبيرة كلها قائما كما تقدم ولو لم يطمئن ثم يطمئن ويتابع. وأجزأته التحريمة عن تكبيرة الركوع، والأفضل أن يأتي بتكبيرتين، فإن نواهما بتكبيرة أو نوى به الركوع لم يجزئه، لأن تكبيرة الإحرام ركن ولم يأتي بها. نعم. يقول وأجزأته التحريم عن تكبيرة الركوع، لأنه الآن سيكبر تكبيرتين، تكبيرة الركوع وتكبيرة الإحرام وتكبيرة الركوع، فتجزئه تكبيرة الإحرام عن تكبيرة الركوع، والأفضل أن يأتي بتكبيرتين، هذا الأفضل والأكمل. فإن نواهما بتكبيرة، نوى الإحرام والركوع بتكبيرة، أو نوى بالتكبيرة تكبيرة الركوع ونسي تكبيرة الإحرام، فإن صلاته تنعقد ولا لا تنعقد. نعم. ويستحب دخوله معه حيث أدركه، وينحط معه في غير ركوع بلا تكبير. ويستحب دخوله معه حيث أدركه، هذا بالنسبة للدخول مع الإمام، وهذا من المسائل المهمة، لأن في بعض الناس تحصل يجلس وينتظر حتى يقف الإمام ولا، فلا، المشروع أن يدخل مع الإمام حيث أدركه في ركوع، أدركه في جلسة بين السجدتين، أدركه في سجود، لحديث فما أدركتم فصلوا، ولحديث إذا جئتم ونحن السجود فاسجدوا، وفي حديث معاذ إذا أتى أحدكم والإمام على حال فليصنع كما يصنع الإمام. هذه كلها حديث تدل على أن المأموم يدرك الإمام على حالته التي يكون عليها. قال وينحط معه في غير ركوع بلا تكبير. بلا تكبير إيش المقصود هنا؟ تكبير الانتقال. وينحط معه في غير ركوع، لأن الآن إما أن يدرك معه في حال ركوعه، وإما أن يكون في غير حال ركوعه. فإن كان في حال ركوعه فقلنا يأتي بتكبيرة الإحرام، وإن أراد أن يأتي بتكبيرتين فهو أفضل، واضح؟ لكن إذا أدركه في غير حالة الركوع فيكبر تكبيرة الإحرام فقط. لماذا قالوا لا يكبر؟ لأنهم يقولون التكبير هذا مترتب بعض على بعض، فهو إذا أدرك الركوع فما قبل الركوع إلا تكبيرة الإحرام، صح ولا لا؟ أما إذا أدرك السجود فقبل السجود تكبيرات الانتقال اللي قبله، فهي تسقط عنه. هذا تعليلهم، وفيه ما فيه يعني. نعم. تباحي. قال ويقوم مسبوق به، وإن قام قبل سلام إمامه الثانية ولم يرجع انقلبت نفلا. ويقوم مسبوق به بماذا؟ بالتكبير. ويقوم مسبوق به يعني بالتكبير. إذا الآن الإنسان دخل مع الإمام مسبوق وسلم الإمام، فإذا قام يكمل يقوم بماذا؟ بالتكبير، هذا معنى. ويقوم مسبوق به، وإن قام قبل سلام الثانية ولم يرجع انقلبت نفلا. إن قام من؟ المسبوق. وإن قام يعني المسبوق قبل سلام الثانية، إيش المقصود بالثانية؟ التسليمة الثانية. ولم يرجع فإنها تنقلب نفلا، لأنه يعتبرون إيش؟ انفصل عن إيش؟ عن الإمام دون مسوق. نعم. نقف على هذا الموضع.
والله أعلم، وصلى الله وسلم على نبينا محمد.